ديري غادي ندير كسكسو اليوم. السلام عليكم متتبعين ديالي، خوتي خواتاتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وجمعه مباركه طيبه باش ما تمنيتوا الصحيحه وطول العمر. وكنتمنىكم اخوتي تشاهدوني وتدعموني، الله يجعل ربي يسهل عليكم في قناتي امي مينا وبنتها. وشكرا لكم اخوتي على المتابعه ديالكم واللايكات والتعاليق الزوينه، الله يجعل ربي يسهل عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير كسكسو. اليوم الجمعه معروف كسكسو فيه لاجر، وغادي نديرو كسكسو غنشاركوه مع المتتبعين ديالي الوفيين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، كاع المتتبعين. يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي وخواتاتي. شكرا لكم بزاف، ونتمنىكم تقبلوا عليا في اي حاجه نشاركها معكم ان شاء الله، زوينه خايبه غنشاركوها معكم. وما تنساوناش نتوما اخوتي تبارطاجيو، والله يجعل ربي يسهل عليكم. ايوا غنديروا شويه كسكسو. الوالده ديالي راه مشات عند الطبيب كونترول باش قلت لكم راه في الفيديو حيت الجلاله. ايوا هي مشات وانا دابا غادي نرد الغديوه بسيطه على قد الحال. داكشي اللي قسم الله عندنا هنا الحيمات غادي نديروهم. وانتوما معايا خوتي. ايوا خوتي دا هو النهار ديالنا. غندير واحد البصيله، نبداو معكم الروتين ان شاء الله. بدينا بالكسكسو، نديرو كسكسو يطيب عاد ندوز نجمع بعد ما فطرنا. نديرو كسكسو ديالنا كيطيب وندوز نجمع الدار. وانتوما معايا خوتي، الله يجعل ربي يسهل عليكم ويسهل على الجميع. وما تنساوناش من الاشتراك والتعاليق الزوينه والبارطاج. الا شاف هذا الفيديو ما يبخلش علينا من ديك البصيمه ديالو، الله يجعل ربي يسهل عليكم. واركوا على ديك ابوني اللي بالاحمر وديروا الاشتراك باش يولي لكم الجديد والجرس. وولدي تا هو معايا غيسلم عليكم. السلام عليكم متابعين ديال ماما يلا بدات فتحت قناه جديده. والله يرحم الوالدين والله يسهل عليكم في هذا نهار الجمعه. نديروها على ابوني والجرس وحط التعليق الزوين ديالكم اخوتي، ونخليكم مع ماما. وانا دابا خليكم مع ماما. انا دابا اخوتي درت بصيله. غندير واحد الميطيشه، ان شاء الله دا، وخليكم معايا. ندير واحد البصيله حتى هي نشلضوها. ايوا نتوما معايا اختي. كسكسو معروف عند المغاربه، غير ان شاء الله هاد القناه غنشارك معكم فيها كلشي حياتنا كاع اللي كنديرو غنشاركوها معكم فيها. ونتمنىكم اخوتي تقبلوا عليا وما تنساونيش، الله يجعل ربي يسهل عليكم. ندير مليحه وندير شويه الزيت. دابا درت مليحه ودرت المطيشه والبصله، وغادي ندير شويه خرقوم معرق، واحد المعلقه صغيره ومعلقه ديال البزار. كسكسو كيبغي البزار. وندير سكينجبير المعلقه ديال السكينجبير صافي. غنردو دابا يتحرك. وانتم اخوتي دابا شعلت على الكوكوط باش يتحرق ليا مريقه. غادي نرجع معكم وخليكم معايا اخوتي. الله يجعل ربي يسهل عليكم ويسهل على الجميع. جمعه مباركه طيبه باش ما تمنيتو. ايوا دابا اخوتي بعد ما حرقت راني غادي ندير الخضيره. غادي نقردها شويه الزيت وشويه الطاسيو المحفور. كيكون عامر التراب ضروري خاصو يتكس.
لو غدا نقيه. نتمنىكم اخوتي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده وفي احسن الاحوال. عنده صحيحته يا ربي تخليها ليه، اللي مريض يا ربي تشافيه وتعافيه يا ربي. اليوم جمعه. شكرا اخوتي كاع المتتبعين اللي كيتابعوني كيشاهدونا. الله يجعل ربي يشاهدكم الجنه ونعيمها، الله يجعلكم من الفردوس الاعلى. شكرا لكم اخوتي. كنبغوا نشاركوا معكم داكشي البسيط العادي. نتمنىكم اخوتي تقبلوا علينا، الله يجعل ربي يسهل عليكم. ايوا انا كنغرد في الفيتات ديالي. خليكم اخوتي مع الفيديو ديالي وما تمشيو فيه، خليكم معنا، الله يجعل ربي يسهل عليكم ينور طريقكم. كنحرق كنصور غير فيديو، مكاينش اللي كيصور. وانتوما معايا خوتي. خاصني نبوطو شويه ونخليه يتقلى على خاطرو. لازم جري الوقت ما فيش والو طير. ايوا شكرا لكم اخوتي على اجعل ربي يبعد علينا الوباء ويرحمنا برحمته. بنادم ولا غير مريض وغير، الله يجعل ربي ينزل له ويشافي ويعافي. الشفاء الى شفاء. خليكم اخوتي مع الفيديو ديالي حتى نقرد الخضيره ديالي وغنرجع مع اخوتي. ونتمنىكم اخوتي ما تبخلوش عليا، الله يجعل ربي يسهل عليكم باللايكات والتعاليق الزوينه. الله يزين ايامكم ويحلي كلامكم ويعلي دراجتكم ويعلي مقامكم ونور طريقكم ويدير لكم طريق وسط الضيق. شكرا اخوتي والمتتبعين ديالي كاع اللي غادي يشاهدني ويحل الفيديو ديالي، الله يجعل ربي سهل عليه. فيتاك محفور كيجي زوين في كسكسه، كاين اللي كيعجبو كاين اللي كيعجبوش. انا كيعجبني اللي محفور. اخوتي كنقرب الخضيره معكم ونتمنىكم اخوتي تدخلوا عندي هاد القناه، الله يجعل ربي يسهل عليكم دنيا واخره ويرزقكم من حيث لا يحتسب. ومرحبا بكم عندي، مرحبا بخوتي اللي كيتفرجوا فيا المتتبعين ديالي. مرحبا بكم اللي بغا كسكسو، مرحبا والف مرحبا. المغاربه معروفين بالخير والكرم والجود. ندير واحد القريعه حمراء حتى هي نقيوها. خليكم معايا خوتي ما نطولش عليكم. نقرد خويا الزوات والقريعه وداكشي ورجع معاكم نمشيو فيه. دابا خوتي هانتوما راني حرقت الريقه ديالي حتى مزيان. دابا غادي نروي ندير الحمص كيبغي الطياب ونديرو مع الدجاج دغيا كيطيب. ندير الخضيره غادي ندير اللفت، ندير الفلتات، غادي ندير اللفت والحمص صافي.
خليهم حتى يطيبوا لي شويه، عاد غادي ندير خيزو القرعه. خيزو القرعه دغيا كيطيبوا قرعه حمراء وكورجيط وقرعه حمراء وخيزو. نخليهم هما الاخر. ندير هاد نجيب الماء ديال المكتاف باش غادي نروي مره صافي. غادي نسد عليه ونخليه صافي. دابا غنسد عليه نخليه يطيب وندوزو نديرو شي حاجه اخرى. دابا خوتي بعد ما رديت الكسكسو ديالي غندير واحد الكيكه. ضروري في الكسكسو كيبغي من ورا كاسكروط واخا كيشبع ولكن بالخف كيجوع. دابا ندير واحد الكيكه غندير هاد الطاق حدايا وندوز باش عندي هنا واحد 3 البيضات هما كيبانوش ليكم. نتوما نقرب لكم 3 البيضات. حيت كنصور غير بوحدي مكاينش كيصورني. ها هما غنديرهم. ندير واحد الكاس ديال السنيده كيكه عاديه بغيت نديرها معاكم. وغندير واحد الفانيلا مطربه حتى هي مع البيض والسكر. ندير الطيب حدايا ونخليكم معايا خوتي الا جا ربي يسهل عليكم. دابا درت البيض والسنيده غادي نطربهم مزيان. كيبغي السنيده صافي. مشيت ليا البيض والسنيده طرحتهم مزيان. ندير كاس ديال الزيت ندير واحد الحك ديال الطابون باش بنكهه البانو. نطربو ناكل كيكه عاديه. كلشي كيعرف كيكه وكلشي كيعرف. كنبغي نشارك معكم اي حاجه خوتي اللي بغات تسهل عليكم. هادو 2 خمارات غادي ندير الدقيق هو الاول نغربلو الشبابات. ضروري الدقيق نغربلوه. انا عيني ميزان. ندير واحد 2 خمارات حمرات صافي. ونطرب هادشي مزيان.
كسكسو كيطيب حدايا. هذا هو المعيار ديالنا خوتي. هذا من كياكل كسكسو كيدير هذا كاسكروط من ورا كسكسو العشيه. ايوا نديرو هاد الكيكه. خاصها شي شويه زدت فيها واحد جوج معالق. الكيكه ديالي واجده، هانتوما كيفاش كتجي. دابا هذا هو القوام ديالها، هانتوما كيفاش جات. دابا ندير هنايا راه داهنه المول ديالي بالزبده، ونرشو بواحد شويه دقيق. نرشو الدقيق خفيف خوي. دابا غادي نخوي الكيكه ديالي، انا غير خلطتها. هذا كيدوز الشقل ومي دوز شي دقه. غنقسموا معكم اي حاجه خوتي ولا جا ربي يسهل عليكم. عندي هنا واحد شويه برنيسين، ها هو نرشو من هنايا اختياري اللي ما عندوش بلاش. انا عندي بغيت نديرو نرشو من الداخل هكذا. صافي غنعاود نخوي هذا الشيء اللي باقي، خوي فوق منه. صافي خوتي الكيكه ديالي غندخلها للفران طيب وندوز ان شاء الله باش نكسكس السميده. وخليكم مع الفيديو ديالي خوتي. دابا خوتي كما تشوفوا من بعد ما درت الكيكه ديالي كطيب انا غادي ندير السميده. ها هي بسم الله غادي نفور. كل شنو كيدير، كاين اللي كيدير السميده مكسكسه، كاين اللي كيدير هادي، كل شنو كيعجبو. كتعجبني هادي كتجي زوينه، وكل شنو كيبغي. ايوا هذا هو المعيار ديالنا خوتي كنقسمو معكم. هذا ملي كيفيق هو هادي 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 هادي. ايوا الحمد لله على كل حال. دابا خوتي كما كتشوفوا راني رميت ديالي في الفرن الاولى ساهله باش ندير الخضره. نصوت ما شلتش معكم ملي رميتو. علينا نحط السبون باش يشرب.
سيكسو هرجنا في اللاجة. نتمنىكم تقبلوا عليا خوتي، الله يجعل ربي يسهل عليكم. النية الأخيرة فوان. نخدموه لحد سخون وما نقويش مزيان، كتكون سخونه السميده غير كتشرب، ما نديرش فيها الماء بزاف حيت باقا غنعاود. كله خير في دار اخوتي، غير كنبغيو نشاركو معكم اي حاجه، يجعل ربي يسهل عليكم. شكرا لكم بزاف. وانتم معايا اخوتي، دابا نخليها السميده تشرب، ما كثرتش فيها الماء دابا. الفوره الثانيه عاد غادي نصايب الماء وخليكم معايا اخوتي، الله يجعل يسهل عليكم. نحل الكوكور، شي ديال خيزو وديال القرعه. خليكم معايا اخوتي، الله يجعل ربي يسهل عليكم. ندير الخضيره ديالي، ندير الخيزوات، ندير شويه القرعه وهادشي كلشي غنرمي دابا في الطبقه. صافي ليا قد الماء. كلشي كيعرف يسيب غير كسكسو، غير كنبغي نشاركو معاكم اخوتي، الله يجعل ربي يسهل عليكم. كله خير في دارو. نحط 2 حويرات، خلطة الربيع، وغادي نحك 2 مطيشات ونرجع معاكم. انا واحد 2 مطيشات حكيتهم حتى غنديرهم. صافي غنسد على الكسكسو ديالي. خليكم معايا اخوتي. ايوا انا راني كنسقي في الكسكسو ديالي، مبغيتش نبقى نطول عليكم، ما بغيتش نبقى درت لي 3 الفورات، وهنا راني غادي نسقيه دابا. صافي راني كنسقي بعد ما دخلت الوالده مع الطبيب. ايوا تجمعنا ان شاء الله على قصيريه، وغادي نسقيها بالصحه والراحه وتاكلوها نتوما وحنايا. وكنهديها لخوتي هما الاولين، وكنسلم عليكم وكنقول لكم شكرا لكم اخوتي، وخليكم مع الفيديو ديالي. وانا هنا كنسقي في الكسكسو ديالي، وشكرا لكم اخوتي كاملين. وما تنسونيش من اللايكات والتعاليق الزوينه واشتراك في قناتي عند مينو وبنتها. ما تنسوناش من البارطاج وباش تعم فائده وتكبر العائله.
ونكونوا خفافين ظرافين على قلوبكم، ونتمنى اخوتي تشجعونا بتشجيعاتكم. وشكرا لكم اخوتي بزاف كاع اللي كيتبعوني وكيشاهدوني. الله يجعل ربي يشاهدكم للجنه ونعيمها، والله يجعل ربي يسهل على الجميع، واللي باغي شي حاجه يا ربي تيسر ليه فيها، واللي باغي شي خدمه يا ربي توفقوا فيها، واللي يا ربي ترحمنا بشي عام جديد وبشتيوه، ويرفع لنا ربي هذا الوباء. وشكرا لكم ايوا هنا كنسكي في كسكسو ديالي خوتي، اللي شهيتو يسمح ليا، ومرحبا بكم عندنا. وشكرا لداخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن وناس الجزائر، رحنا خاوه وخوت، والله يجعل ربي يفرج يا ربي. وكنطلب الصحه والسلامه وطول العمر الواحد. ودي القصيريه ديالي انا شاركتها معكم اخوتي، ما تنسوناش من اللايكات والتعاليق الزوينه والبارطاج. وكان هديه لكم اخوتي القصيريه داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وكاع الناس العزاز علينا كنهديو لكم هاد الغديوه وهاد الكسكسو. وشكرا لكم اخوتي، خليكم مع الفيديو ديالنا، وكنشكركم وكنقول لكم غير كنبغوا نشاركوا معكم اي حاجه، كله خير في دار اخوتي، كلشي كيعرف كسكسو راني قلتها لكم. وهذا هي القصيريه ديالنا دا نهار الجمعه، غير حطيت الفيديو معطل. وشكرا لكم اخوتي، خليكم مع الفيديو ديالنا تفرجوا فيه، وبارطاجيو ليا مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم فائده وتكبر العائله. الله يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي المتتبعين ديالي الوفيين الغاليين، شجعونا في هذا القناه، الله يجعل ربي يسهل عليكم. وحنا دابا غادي نتغداو. هذه هي القصيريه ديالي البسيطه، خليكم اخوتي مع الفيديو. القصيريه ديالي القريعه والحمص والفيته، ما نعاودش لكم. وشكرا لكم اخوتي، وسمحوا لي اللي شهيتكم، غير كنبغي نشارك معكم اي حاجه. وشكرا لكم بزاف اخوتي، خليكم مع القصيريه ديالي. وشكرا لكم بزاف اخوتي. وبعد ما تغدينا راه هذه هي الكيكه ديالي اللي شاركت معكم بعد ما رديت كسكسو. ها انتم كيفاش كتجي على هذا الشكل هذا، جات زوينه وطالعه. قطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش جات زوينه، ما نعاودش لكم عليها. ها انتم كيفاش كتجي، ها انتم كيفاش جات، وجا فداك الشوكولاط لداخل، جات زوينه فشفشه. ها انتم كيفاش كتجي، ها انتم الشوكولاط اللي جا فيها لداخل اللي درتو بيرنيسيل. ايوا ضروري كاسكروط من ورا الغدا، ضروري الطعام خاصو كاسكروط. ايوا دايزين بنادم كيدوزها شقو. وشكرا لكم اخوتي، وما تنساوناش من اللايكات والتعاليق الزوينه، وخليكم على الفيديو ما تشوفي.